السلام عليكم. اليوم راح نحكيو على ان اوتر ليف تاع جورج اورويل اللي هو لا فيرم دي زانيمو. هذا الكتاب يحكي على واحد لا فيرم تاع واحد السيد اسمه مسيو جونز. هذا مسيو جونز عايش هكاك وبرك، ما يتهلاش في لي زانيمو تاعو كامل. اون بليس السيد الكوليك مدبرس، دي فوا ينسى ما يوكلهمش، دي فوا يحرص عليهم بزاف، ماشي انسان على كل حال. ما بين هاد لي زانيمو كاين واحد الحلوف يقولوا له لو غران ساج. خطره هاد الحلوف لم كامل لي زانيمو في فيرم ودار لهم ان سبيتش، قال لهم راني نمت واحد المنام، في هاد المنام ولينا حنا لي زانيمو اللي نجيريو لافير. هذا مسيو جونز راهو حاقرنا، وفي المنام حاوزناه ودينا الاستقلال، ولا جميع واحد يمشي على دو بات الانمي تاعنا، واللي يمشي على كات بات صاحبنا. واحد 3 جور هكاك هذا لو غران ساج مات. الهضره تاعو بقات تدور في ريصه الحلالف الاخرين اللي كانوا في لافيرم. مالا ديفلوبا واحد لو سيستيم دو بونسي يسموه لانيماليزم. لانيماليزم هذا عنده 7 برانسيب، والتالي فيهم يقول بلي تو لي زانيمو سون تيغو. دونك بداو يمشوا في لوغ سيستيم. مي كاين بزاف لي زانيمو سورتو الكباش ما قدروش يدخلوا في راسهم هكا من هذا التفلسيف. الحلالف واش داروا؟ قال لهم ما تكسروش راسكم، نتوما شدوا باللي اللي يمشي على 2 رجال ماشي مليح، واللي يمشي على 4 مليح. دازو كالكو سومان ابخي، واحد النهار مسيو جونز عاود دارها بهم ونسى ما وكلهمش. ايا طلعوا لهم لي نار وصدموا عليه، سي زعما يكونتروليهم بالضرب وكاع، زادوا هاجوا كثر مع اللي هو كان خابطها، دونك ما قدر لهمش، دونك هربوا خلاهم. اما كداو الاستقلال وعاودوا سماو لا فيرم هذيك لا فيرم دي زانيمو. كتبوا لي 7 برانسيب تاعهم فين طابلو وعلقوه في الوسط. بين الحلالف هذو كاين 3 اللي بانوا بين لافول: بول دو ناج، نابليون، وبغيبابيل. بغيبابيل هو اللي بوبولار فيهم، يقصر مع لي زانيمو كامل ودائما يسي يفهمهم واش راهم معاودين يديروا. بول دو ناج حب يبروباجي لانيماليزم في كامل لافيرم اللي كاينين في لا ريجيون باش كامل الحيوانات يدوا الاستقلال تاعهم. مي نابليون قال لك لا انا نجم نفوكاليز على ليدوكاسيون تاع الشبيبه. بدا جماعه تاع كلاب صغار حطهم في بلاصه ايزولي على لو غاست وبدا يربي فيهم وحدهم. جازو كلكو سومان ولافير مازالها تخدم. مي مسيو جونز عاود ولا مع جماعه صحابو باش يريكوبيري لافير نتاعو، بصح بول دو ناج كان ديجا موجد له خطه شابه خويا، دونك يصدم عليهم كانوا ديجا يسناو فيه وعاودوا حاوزوه. ماك خلاص لافير ولات تاعهم بور دو بون والحفله وكاع. راك فان سومان لي زانيمو كانوا يديروا ريونيون باش يهضروا على الاحوال تاع لافير. بول دو ناج بروبوز عليهم باش يبداو يخدموا مولا باش ينقص عليهم بزاف الخدمه. نابليون قال له ليدي تاعك ما كاش منها كاع، خلينا صح. اون سومان موراها بول دو ناج جا معول في لا ريونيون خويا، دار لهم ان سبيتش يفهم فيهم علاش لو مولا هذا مليح في لافير وشحال راح يعاونهم وينقص عليهم الخدمه وكاع. نابليون ما حلبوش كاع، قال له يا ربي 2 كلمات. من بعد خرج الكلاب تاعو اللي كان مخبيهم، دوكا ولاو كبار ويخوفوا وطلقهم عليه. بول دو ناج طلق راسو ومازال جبان خبروا من هذاك النهار. هذاك النهار نابليون ولا لو سول ليدر اللي باين في هذيك لافير، وديكلارا بلي ما يزيدوش يديروا لي ريونيون. الحلالف هما اللي ديسيديو كلش منا وجاي. جا شويه وقت واش يجي السي نابليون يقول لهم ايا نبنوا لو مولا. لي زانيمو ولاو يحرثوا مساكن باش يكملوا لو مولا هذاك. كاين سورتو واحد العود يسموه مالابار يخدمكم با بوسيبل مسكين، ما يكسرش راسو كاع، عنده 2 صوالح اونتات. انا يسموني نخدم ونابليون دائما عنده الحق. جا شويه وقت ولا مولا بدا يطلع دايبان، مي خطرات هول الحال جات الشتا وجات الرياح. واش بناو؟ طاح من الريح بزاف. نابليون قال لهم تماك هذه ما تكون غير الخدمه تاع بول دو ناج الخاين هذا، جا في الليل وريب كاع الحاله، وكاين شويه حيوانات بيناتنا راهم عاونوه السور باش دار الخدمه هذه. دونك لم شويه لي زانيمو اللي كان شك فيهم قطع لهم الحس. اونتر طون نابليون هذا كان يبعث بغيبابيل باش يهضر مع الحيوانات يفهمهم اكل بوان بول دو ناج خاين، وليده تاع المولان كانت ليده تاع نابليون من الاول كاع، وبول دو ناج سرقها له بالعقل حتى ولات بول دو ناج خاين واعر، وكان متفاهم مع مسيو جونز من الاول حتى ولاو الحيوانات كاع يخافوا منه. راكم شايفين لي 7 برانسيب اللي هضرت عليهم في الاول، هذوك ثاني بغيبابيل كان يجوز في الليل ويمودي فيهم حبه حبه باش يوليو يساعدوا السي نابليون من الهنا. نابليون ولا يحوس يبيع واش راه يخدم في لافيرم باش يدير شويه دراهم. بدا مع مول لافير اللي قدامهم، مي هذا السيد درحو طالو دراهم ماشي تاع الصح. من بعد خدم له خدمه شابه وطلق له المولان اللي عياو عليه كامل لي زانيمو باش عاودوا بناوه. تماك ناضت تقرا واحده اخرى. لي زانيمو قدروا يحاوزوا هذا السيد وصحابو، مي مالابار مسكين تبليسه. نابليون كان برومي الحيوانات باللي لو كان يخدموا مليح ومن نيتهم وكاع يعطيهم لا ريترات كي يكبروا. كي تبليسه مالابار قال لهم ما تخافوش، دوك نبعثوا للسبيطار باش يداوي. مالابار تاعنا ما كاش كفايه نسمحوا فيه، ما جاياش. مي السيد كان ديجا تفاهم مع واحد الفيرمي باش يبيعه له يخدم به اللصقه، تخدم حياتك كاع ومن بعد تخلص عليك سوبر جلو. جاز عوام على لا فيرم دي زانيمو، والحلالف هذوك ولاو دو بلوز اون بلو كيما العباد، ولاو يلبسوا حوايج، يباتوا في الدار هذيك اللي كاينه في لا فيرم، ولاو ياكلوا في الطابله، ولي سات برانسيب هذوك تنحاو كامل وبقى واحد برك. تو لي زانيمو سون تيغو، مي سارتان سون بلوز ايغو كو دوطخ.
نابليون اون فوا عرض كامل لي زوما اللي مولي في بزنس معاهم وداروا حفله في الدار، ولي زانيمو قاعدين يشوفوا فيهم من البعيد، مي ما قدروش يديروا لا ديفيرونس بين الحلالف والعباد، ولاو يبانوا لهم كيف كيف. هنا راح نحكي على زوج وجوه تاع هذا الكتاب. الوجه الاول اللي هو هذا الكتاب ايت اون اليغوري على واش صرا في لونيون سوفيتيك كي ستالين حكمها مور لا ريفولوسيون روس. مسيو جونز ريبريزونت tsar نيكولا لو دوزيام، لو ديكتاتور اللي كان حاكمها قبل لا ريفولوسيون. لو غران ساج ريبريزونت فلاديمير لينين، لو غران سيرفو تاع لا ريفولوسيون روس. بول دو نيج ريبريزونت ليون تروتسكي، السيد اللي كريا لارمي روج اللي ربحوا بها لا غير سيفيل مور لا ريفولوسيون روس. والسي نابليون هذاك باين جوزيف ستالين اللي كان مع فلاديمير لينين من الاول، ما كي شاف بلي تروتسكي راح يدي البوفوار مور لينين دار له هذه في هذه، رجعوا خاين ومفهم البلاد. الوجه الزوج سيكو كما تعرف حتى حاجه على لا ريفولوسيون روس. في هذا الكتاب تفهم الانفلونس تاع البوفوار على العبد. نابليون و بول دو ناج في الاول كانوا بين زوج عندهم بيوت واحد، هو يليبيريو لي زانيمو من مسيو جونز اللي راهو يحقر فيهم. مور لا ريفولوسيون الافكار تاعهم اختلفوا. بول دو ناج كان حاب يبروباجي لانيماليزم كاع لي زوطخ فار، مي خوك نابليون كان حاب يدير كرسي. ولا ديفيرونس بيناتهم سي كو نابليون كان بخي باش يوتيليزي نيمبورت كال ميثود باش يلحق للبوفوار. سي بور سا كان يدير لا بروباغوند ببغي بابيل، وربى الكلاب هذوك باش يخوف بهم لي زانيمو باش يريحوا عاقلين. الكلاب هذوك دايور ريبريزونتيو لا كي جي بي تاع لونيون سوفيتيك. لا ريفولوسيون بدات على اساس كل الحيوانات يتليبراو من الحجرات تاع مسيو جونز، وخلاصت بالحجرات تاع مسيو جونز خد اخر. باش نكملوا لا فيديو، جورج اورويل في هذا الكتاب حب يلحق الميساج باللي ميم كي الواحد يبدا بان برينسيپ من نيتو، كيما ستالين بدا اونيتون سوسياليست يتبع في كارل ماركس، يحب يبدل واش ما راهوش مليح في بلادو، الانفلونس تاع البوفوار قادر يخرجوا على الطريق ويولي يخمم بوكو بلوس كيفاش يبقى هو الفوق وينسى ليسونسيال اللي هو الانتيري تاع الشعب. الوغ خلينا من الواحد ما عنده لا فهامه لا ايديولوجي لا يديك لا يجيبك، هذاك باين واش راه حب ويل فوق با يبقى الفوق يتنحاو كاع، راك فاهم. فوالا لا فين د لا فيديو، بارطاجيو وابونيو لا شان ولا مش عارف ديروا، ديروا جيم كومونتي وديروا صوالح. ايا على بروشين ان شاء الله، تشاو.